بلشت حياتي بالحلم مثل كل حدا. حلمت، واللي بيحلم وحده بيصنع مستقبله. صدقت حلمي ومشيت وراه. سنة 94 حلمت إني طايرة بالفضاء بين النجوم، لابسة فستان أزرق مرصع كله بنجوم، وعم برقص وبتراقص وبتمايل بين نجمة ونجمة. وبلشت معركة النجاح. نفذت الفستان فعلاً بتفاصيله، لبسته وغنيت فيه على أهم المسارح، وكانت حفلة من العمر. صارت علاقتي أقوى مع النجوم، ودور حوار بليالي الصيف بيني وبين نجمة كنت شوفها بتبرق وبتشع وبتوهج أكتر من غيرها. صرت أقول شو هالعلاقة، أو الكون أنا عم شوفها هيك عم تبرق غير غيرها، أقوى من غيرها، لمعانا واضح لي أكتر. أكيد في شي، لازم يكون في شي بيني وبينها. ليش؟ لأنه كنت أسمع كتار جدودي وجداتي كانوا يقولوا نجمه خفيف، نجمه لامع، نجمه تقيل، نجمه محبوب. فعرفت إنه في علاقة بيننا وبين النجوم. بلشنا نطبق، وتعلمت من التطبيق والعمل على الأرض شو يعني عحجم يلي بدي أخده من الدنيا لازم تكون الفاتورة. من بداياتي تعلمت أخذ القرار وأتحمل نتائجه، لأنه نحن وصغار بمجتمعنا منربى على أنه دايماً حدا ياخد قرار ويتبناه عنا، ومنصير مع الوقت نتكل على هيدا الشيء. لا، تعلمت أني أخد القرار وأتحمل نتائجه. تعلمت من أحلامي أني صدقها. تعلمت من خيبات الأمل إنه ما توقفني بمطرح. تعلمت إنه مثل ما النجاح ما بيدوم، الفشل ما بيعدمني. تعلمت من أي ظلم إني ما أحقد على حدا، لأني بآمن بالعدل الإلهي، وربي شايف وعالم وحق بيوصلني لو بعد حين. تعلمت من أي سكعة إني أعرف أوقف وأنهض من جديد. تعلمت من كل حب أتعرف فيه على شخصية جديدة إني أكتشف بشخصيتي جانب جديد.